يسعد صباحكن، كيفكن؟ اليوم رح نعمل عجة بالبطاطا. برشت هون حبتين بطاطا كبار، انتو فيكن تبرشوا حسب الكمية. وهون حطيت وحدة بقدونس، وحطيت 3 بصلات، بصل أخضر 3 حبات، وحطيت 4 بيضات وملح، وحطيت فلفل أسود. منخلطن كتير منيح لحتى نشوف كمية المي اللي بدها تطلع من البطاطا، لأنه البطاطا ما عصرتها، خليتها بالمي بعد ما برشتها. وهون حطيت 4 معالق طحين، وحطيت تقريبا فنجان مي، وخلطتهم. وهلأ بدي احط زيت وبلش اقليهم. بس نحطهم بالمقلة بنجرب نفردهم كتير منيح. فيكن تبرشون انتو انعم من هيك حسب. وهيك بنقليهم، ما بنكتر زيت بالمقلة. كتير كتير طلعت طيبة، جربوها شوفوا كيف. وهيك صارت جاهزة. صحتين وهنا، كتير طيبة، جربوها.